علي؟ وين هو علي؟ انا مو قلت له لا يعملها؟ بابا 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 شو دم دم طلع الدم. اخ الحمد لله على السلامة بابا. راسي. لأن في جربنا الدكتور حطاله كمادات. اي دكتور؟ اي بابا دكتور؟ جرح صغير، مو وقعت على الموزة. صغير. انا وقعت على الموزة. ايه. انا؟ ايه بابا شوفي. من هم انتم؟ شو؟ بابا زيادة بابا هذا علوش. منو علوش؟ انت منو؟ عمر مستطيل. وين انا؟ اخ بابا، راسي. أبو المستطيل بابا. راسي. وين انا؟ بالمستشفى انا؟ بابا اشرب مي. بابا اشرب ايش هاي؟ مي مي مي. شو ما احلاها. اتحمم؟ بدي اتحمم. لا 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 خليني اتحمم. بس لا يكون اللي براسي. لحظة لحظة بابا صار لك شيء. انتم من امها؟ خلوني اروح على بيتي. اروح على بيتي، بعدوا عني. بابا بعدوا عني، اريد بيتي. جيب كرسي وجيب الرباط للرباط. بيتي وين امي؟ امي وين امي؟ انتم من امها انتم؟ اولادك. من ام اولادي؟ انا ماني متجوز. انا ماني متجوز. بابا حس حس ليك. منو انت؟ هذا اخوي علي. منو انت؟ علي. ما بتتذكر لمساته؟ هذا علوش. هذا شكون اسمه هذا؟ علي علي علوشي. لا هذا ابن اخوي يمكن. لا لا شو ابن اخوي؟ هذا اخرش، هذا ما يسولف اخرش. لا فقد الذاكرة، فقد الذاكرة. انا ماني متجوز، انا عزابي. انتم شلون اولادي؟ انت عزابي؟ انتم اقزام السبعة؟ واحد اثنين أربعة ستة، انتم مو سبعة. بابا بعده خلوني اروح على بيتي. بدي اروح على بيتي. راح اروح على بيتي. رح نحط بنربطه بالكرسي. يلا ليكو ليكو نشغل الضوء لانه شغل الضوء. بدي اروح على بيتي. وين هو بيتي؟ افتحوا الباب، اريد اروح على امي. شو رايك تشرب مي قبل ما تروح؟ طيب المي مي زمزم. والله طيب المي زمزم. يا اخي بابا هذا مو منو بابا؟ منو بابا؟ بابا ضربوا بابا، ضربوا بابا. رايح الشباب. قولي يا جماعة. أما خذ منه. ضربوا بابا. بسرعة أميرة. ضربوا بابا، ضربوا بابا. أخيرا نام. يلا عمر روح جيب الحبل مشان نربطه. لا لا نربطه منيح. يلا منيح. نايم نايم. يلا نايم. المشكلة ما بنعرف ايمتى يفيق. يعطيني اياها أميرة مشان هذا. بعد أهم شيء إيدي. شو ربطوني معه. طلعت طلعت انت ربطته يا اخي عمر. شو عم تعمل؟ هلا خلصنا. ربطته؟ ايه ايه ربطته. قد ما نعرف ايمتى يفيق. A few moments later. وين انا؟ وين انا؟ خطفتوني! مخطوف انا، مخطوف. شو مخطوف؟ من هم انتم؟ بابا ايش قاعد تريدون الفدية؟ رح نفهمك شغلة. ايش؟ بابا. لا انا ماني متجوز. بابا لحظة. من شان الله فكوني، خليني بابا انت ببيتك هلا، حاليا انت ببيتك قاعد على الكرسي. انتم خطفتوني. فكوني. بابا شوف بابا، شوف بابا، الاولاد الصغار بدهم يخطفون. يخطفون، نحن بجيل يا لطيف يا لطيف عليك. بابا شوف شوف، عمر كان عم ياكل موزة. ايه. وزتها وانت تزحلقت فيه. منو عمر؟ هذا امير المؤمنين. يا الله. يلا يلا. انت منو؟ استنى تعال اقول لك علي. علي امير المؤمنين. يا الله تركوني تركوني. 10 بالليل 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 والله مر الوقت، والله مضطرين. ضربوا بابا. مضطرين نتركوه ونروح ننام. بدكم تتركوني لحالي؟ يا بابا شوف هلا رح ننام وننام. بتعرفوا لحال؟ لا تتركون هذا معي، يمكن ياكلني، يمكن ياكلني هذا. رح ننام بكره يمكن نفكك ان شاء الله اذا راح. رح نطفي الضوء. وين راحوا وتركوني؟ وين؟ فكوني. 2000 years later. بلش يفك. ايوه هذول الخاطفين تركوني هون وانا فكيت حالي، صار بدها squeeze. انا حاليا بدي احرق هذول الخاطفين، صار لازم احرقهم نايمين بغرفتهم. اجاني النوم، خليني احرقهم وانام، احرقهم وانام. Day 2. ليه بابا على الارض؟ لا يا رح نحاول نشحطه. شلون فكر؟ ولك ليش القداحة معه؟ ليكن القداحة معه؟ تعال نحاول نجريه. يلا عمر امسكه من هاي. يلا. اخ تعي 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 شوي، تعي شوي. شو شو؟ أعلمكم الحسن اللي بشفي. ها اي والله مذكور بالقرآن. تعي جيب له وانت عمي. روح جيب له اياه. طيب يلا خليني جيب له. خليني. طيب يلا خلينا نطلعه. طلعي يلا. ما طلعت. بسم الله يا شفاء من الناس. ايوه ايوه هل يتذكرنا؟ بابا بتتذكرنا؟ بابا ها؟ ها؟ صار ياباني، صار ياباني. ها؟ بسم الله بابا. حطوه هون هذا. علكم دعبل. شو دعبل؟ شو؟ بابا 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 أنا مين؟ تميرة. أنا مين؟ عمر. وأنا؟ خيرية. أنا كوثر. أهلا كوثر. هذاك مين؟ هذاك مين أبو أسل؟ من هو هذا؟ أنت منو؟ أنت علوشي؟ ساعتك مالك. لا. موزة مين؟ موزة لما كان عم ياكلها. ايه اخر مرة ايه وبعد ما وقعت شكون صار؟ فقدت الذاكرة. ايوه وشلون رجعتم لي الذاكرة؟ عسل عسل. الحمد لله يا ربي، الحمد لله كل شيء مذكور بالقرآن بشفاء والحمد لله. أولادي فلذة أكبادي من شاء الله.